الآن ببلاش بإمكانك المساهمة في وقف الإصلاح بمكة، وذلك بنشرك لهذا المقطع. قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، وأول هذه الثلاث الصدقة الجارية. قال الإمام النووي رحمه الله: الصدقة الجارية هي الوقف. الآن تتيح لك جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في سجون مكة المساهمة في وقف الإصلاح بمكة، والذي يعود ريعه لبرامج دعوية متنوعة تساهم في إصلاح السجناء والسجينات وسجناء الجاليات ودعوة غير المسلمين منهم للإسلام. لا تنتظر أن يقدم أحدهم صدقة عنك بعد الموت، وبادر بنفسك الآن واجعل لك أعمالا جارية إلى يوم القيامة. فإن لم تستطع فلا أقل من أن تنشر هذا المقطع ليساهم آخرون، فتصبح أنت وهم في الأجر سواء دون أن تدفع ريالا واحدا، والدال على الخير كفاعله. وقف الإصلاح بمكة عداد حسنات مستمر في حياتك وبعد مماتك. ساهم لنفسك ووالديك وأسرتك، فالصدقة في أوقات البلاء والشدة من أفضل الأعمال.